السلام عليكم المتابعين. بسم الله، غنديرو كراطان في الفران، خضيره غادي ندخلوها الفران، غنديرو فيها شوية الملح، الثومه، بسم الله، شوية البزار، شوية الزعتر، ونديرو لها شوية الزيت، شوية الزيت، غندخلوها للفران. وملي نديرو فيها شوية الكفتة في الدريساج غنكملوا معاكم. زويته ديال العود، كيما درتو الزعتر راه زوين، كيما قويتوه زوين الزعتر ومليحه، وشوية البزار كتجي زوينة، كطيب نص تشوى في الفران، عاد نجبدوها ونشرملو الكفيته ونصوبوها ونكملو الدريساج ديالنا. غنديرو لها بحال ما في اللاطه. كتجي زوينة، تجي ناشفة وزوينه. ما داك الزيت والقليان وداكشي ما كنكثروش منهم بزاف مع المعدة ومع الصيام. اللهم حاجة هكا كتجي صحية وتجي زوينة وصحية، مزيانه للمعدة وكلشي مزيانه. هانت ستفت بطاطا، كملت معكم بطاطا. غندوزو للقرعه، غندير لها نفس الطريقة ديال البطاطا هي والدنجال، حتى هي غندير لها العطريه اللي درت للبطاطا، وغنديرها للدنجال وغندخلهم يتشواو، ومن الدريساج راه غنكملوا معاكم. ها هي القريعه حتى هي درت لها شوية الزعتر، نفس بطاطا. ها الدنجال حتى هو، وملي غنكملوهم يتشواو غنجبدوهم وغندريسيو داك المكونات ونكملوهم ونشرمل شوية الكفتة. فهي غندير لها شوية الزيت كما درت البطاطا. بعد ما دوزنا الخضيره طابت في الفران، درتها في الفران، غنشحر البصيله هي وشوية الكفتة، غنشحرهم ونكملوا الوصفة ديالنا، غنكملوها معاكم. كتجي زوينة. غنديرها تشحر هنا، حنا دايرين شوية الزيت، وملي نشحرها مزيان نزيدو زويته ديال العود، حيت زيت العود ما خاصوش يتشحر، تشحر البصيله عاد نزيدو زويته ديال العود هي الكفتة. ملي طيح البصله غنزيدو عليها الكفيت، تطيح البصله شوية. بعد ما طاحت البصيله ها درنا الكفتة، ها هي، هاي درت الكفتة. تشحر مزيان مع البصله. سمحوا لي راه المقله صغيرة، تشحر بحال هكا. ها شوية الربيع، قزبر ومعدنوس، شوية العطريه، الثومه والبزار والخرقوم وسكينجبير. تخلط مزيان، تطيح مزيان، كتجي زوينة. والخضيره شوينها في الفران، وملي نبغوا نكملوا الدريساج راه غنكملوا معاكم. تابعونا المتابعين، شاهدونا وديروا لينا جيم وتابعونا، راه ما كاين حتى حاجة بلا بيكم. بكم باش كنديروا هاد. هاد الوصفة. طيح مزيان، تتشحر مزيان، عاد نديرو عليها الصوص ديال المطيشه. ها نتوما تشحر مزيان. درتها في المقايله صغيرة، ما صابتش فين ترتاح. ندير زويته ديال العود. زويته ديال العود، العود عشويه عشويه، ما كنبغيش نديرو من الاول حيت كيتحرق، كيبغي حتى الاخر. بعد ما تشحرت دابا عاد غندير الصوص ديال المطيشه، ايوا نخليها تشحر مزيان، ومني نعمر الخضيره راه نكملو معاكم. ها مطيشه. تندمج مع بعضياتها مزيان، تخلط الثومه والعطريه والزويته ديال العود والعطيريه مع مطيشه. صافي عاد تشرب شوية ونطفيو عليها. ندوز نكمل معاكم الكراطان. هذا ديك ديال الكفتة la sauce اللي صوبنا، وهذا نديرو هاد التفريشه، هذه هاد التفريشه، وندير التفريشه ديال الدنجال اللي شوينا في الفران هو البطاطا. نتوما بغيت تخلوه شوية، ما طيبوش بزاف، خليوه. انا رققته بزاف باش دغيا طاب، ما ضيعش ليا الوقت. كان عندكم الوقت بغيت تخلوه حتى شوية، على حسب نتوما كيف بغيتوه. تابعوا معنا. هاد التفريشه الاخرى هي هذه. عاد غندوز القريعه، وبقات تفريشه ديال البطاطا من الفوق. القريعه رققتها طابت بزاف، تخلى شوية غليظة تبقى حتى هي صاينه بحال البطاطا والدنجال. انا غنكمل بالبطاطا من الفوق، شوية في الفران. جربوها راه زوينة، جربوها راه زوينة، كتجي زوينة بالخضيره والعطيريه وداكشي كلشي زوين. ها هي واجدة، عاد سخنوها صافي. شوية الكريمة، شوية الكريمه، شوية الفرماج محكوك. هيا واجدة المتابعين، ها انتم وصفه بسيطة وصحية وزوينه ومشويه طيبة في الفران. دوك غندخلوها نسخنوها وملي توجد راه نبينوها معاكم. هذه الوصفة التالية ديال les quiches غنبداها معاكم، ساهله دغيا. نديرو بصيله، ها البصيله غطيح بشوية الزيت، ها هي شوية، وغنزيدو عليها شوية الفلفله، هاي كطيح مزيان. تخلط مزيان، كدامج مع بعضياتها. اللي غنزيدو عليها شوية دجاج وشوية العطريه، شوية الربيع وشوية العطريه. بعد ما طاحت الفليفله والبصله انا درت معاها الدجاج، دجاج مقطع، الصدر ديال الدجاج. وملي غنشحرو شوية الثومه والبزار والملح والربيع. شحرت الفليفله والبصله والعطريه وشوية الربيع وشوية الصدر ديال الدجاج وزويته ديال العود. غنديروا la dinde fumée. نخلطوه مزيان تيدمج مع بعضياته مزيان، عاد يتخلط مزيان. نديرو شوية la crème، شوية la crème، ونخلطو مزيان وغنعمروهم. ها هي الوصفة وجدات. هانتوما تابعوا معنا المتابعين، احنا نعمروهم. تيجوا زوينين. بعد ما عمرناهم ها الفرماج محكوك. سمحوا لي راني كثرت ولا كتخو حداها. ديروا نتوما قياسكم، كاين اللي يبغي الفرماج بزاف وكاين اللي يبغي شوية. ها هما واجدين المتابعين. هانتوما كملتها انا غنديرها في الفران، وملي نجبدها راه غنشاركها معاكم. وتابعونا فطور بسيط، خضيره وشوي بهك وشوي بهك، والله يجعل شي بركة. المتابعين ها les quiches تا هو وجد.